اول شيء هذا اليمام الله يعلمهن ياكلن من ايدي بحيل الله. الزمرد بلكت الله ينتج عندنا ان شاء الله. شوف حبايبي هذا ما شاء الله، احنا من المقرر 100 نوع ان شاء الله، واكثر من 200 زوج. شوف حبايبي هذا ال paradise. طبعا هسه احنا شوية شوية راح ننزل الاغصان، نخليهن اغصان ناصية ونبدا نصورهن بطريقة. هذا ال parrot، اكو زوج super jumbo. شوف حبايب هذول دا ينزلن على الكمين هسه بعد هالونسه، بس اطول مجال. هاي هنا علقنا لهن توت بري. شوف حبايبي هذا ال parrot finch الهندي، هذا ال parrot الهندي. شوفوا حبايبي اشتغلت الامطار هسه، هاي الامطار. شوفوا حبايبي، شوفوا مطر مطر. هاي تشوفون.